السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد على القناة. وصفتنا نهار اليوم عبارة على شارلوت فريز سهلة التحضير، مكونات بسيطة متواجدة في كل بيت، سورتو كرانا في السيزون تاع لي فريز. تحضروها بسرعة لسهرتكم العائلية ولا مام تديوها كهدية. اول حاجة نبداو نحضروا البسكوي. المكونات تاعه تحتاجوا 50 غرام فرينة، 40 غرام زيت، 40 غرام سكر، 3 حبات بيض، يعني فصلت الصفار على البياض، رشة ملح، نصف كيس خميرة كيميائية ولا فاني. نبداو مع بعض في طريقة التحضير. اول حاجة نطلعوا بياض البيض نتاعنا مع رشة ملح بالباتور. كي بدينا في الرغوة نزيدوا السكر تدريجيا. تبعوا الفيديو وشوفوا حتى الاخير. ودروكم بعد ما تحصلنا على ميرانغ نبقاو نضيفو صفار البيض غير بالحبه بالحبه ونخلطو او ميم طون بالباتور. ومن بعد نحيو الباتور تاعنا، نجيبو الماريس ونبداو نضيفو الزيت، نديروه على 2 دفعات. الاولى ونخلطو مليح بطريقه باينه من الاسفل الى الاعلى باش ما نهبطوش البيض نتاعنا. ومن بعد نزيدو الدفعه الثانيه. ندخلوها مليح. وفي هذه المرحله نزيدو لافاني ثاني، واخر مرحله نضيفو لافارين مع الخميره الكيميائيه. نخلطوا الخميره مع لافارين باش نغربلوهم. والخميره تقدروا تستغناو عليها خاطر رانا مطلعين البيض تاعنا، دونك لا جنواس تطلع في الفول بصح. نديرو اللي يبغي يضيفها يضيفها، اللي ما يبغيش معليش. تخدم الخدمه تاع امليون. وبنفس الطريقه عاود نخلطو من تحت للفوق. الخليط نتاعنا يكون جاهز باش ندخلوه في الفرن. في هذه الاثناء انا راني مشعله الفرن يسخن على 200 درجه. دوكا غادي نفرغ الخليط نتاعي في البلا تاع الفرن. دوك كاع المقادير نخليهم لكم في صندوق الوصف، مام القياس نتاع هاد الصينيه تاع الفرن. نمشي مليح هاك الخليط. بالنسبه للسيرو انا درت قطعت هنا لي فريز ودرت معاهم كميه تاع السكر وخليتهم يطلقوا الماء تاعهم. شحال ما ديروا السكر شحال ما يكون خير، وشحال ما تخليوها تزيد تطلق الماء اكثر. شوفوا هنايا دوك غادي نصفيها. هاد لي فريز المقطعين نحتاجهم بين الطبقات، كاين فوق لا كريم، والسيرو نشرب به البسكويت تاعي. انا خدمتهم صباح وخليتهم دوك انا في العشيه. شوفوا كميه تاع السيرو اللي دارت. دوك غادي نصفيها ونستعملها. بالنسبه للكريمه غادي نحتاج فيها كاس بودره شونتيي وكاس الكريمه السائله كريم فريش. تقدروا تعوضوا لا كريم فريش بالحليب، اللي ما عندهاش يدير الحليب نورمال. نطلعهم بالباتور ومن بعد نزيد عليهم منكه الفراوله هاد لاغون.
ودروك راني لحقت لمرحله المونتاج. هذا هو البسكوي اللي وجدته معكم. انا هذيك الكميه اللي وريتكم في الاول تاع 3 بيضات ضاعفتها، عاود وليت درت بسكوي واحد اخر بنفس المقادير، لخاطر بغيت الشغلوط تاعي تجي شويه يعني ماشي كبيره، متوسطه في الحجم. لو كان بغيت نديرها غير صغيره نكتفي بهذيك 3 بيضات اللي خدمتهم في الاول ونقطع بالقطعه الصغيره. انا هنا قطعت بقطعه ابري 16 سنتيمتر تاع الديامتر، باش تجي هذيك الصغيره تجي كيما ان كوبل، ولا زعما يكونوا غير دو بيرسون، ما خصهمش اون طارت كبيره. حتى حنا بويس كان نديرها للدار بغيت الحجم يكون شويه زايد، على بها دوبليت. نتوما لما بغيتوش دوبليو معليش. هنايا لي فريز اللي كنت خلطتهم مع السكر، راني صفيت السيرو، هذا هو اللي غادي نسقي به البسكوي، وهادو نديرهم في بين الطبقات. لا كريم تاعي اللي طلعتها كريم فريش مع شونتيي، وزدت لها المنكه تاع الفريز، هو عطى له واحد اللون غوز كلار، جات شابه تاني، بالك ما شفت بالكم في الكاميرا. دروك خليكم معايا وتبعوا طريقه المونتاج. بون بالنسبه للطبقات، انا كل وحده بسكوي عطاني 2 طبقات، وهذه التاليه الخامسه بلي شوت سق لاقيت هكذا باش عطاتني الطبقه الخامسه. ولي شوت بيان سور ما نرميوهمش، درتهم هكذا في ساشي، دوك نكونسيرفيهم في الفريغو باش نخدم بهم دي فيغين ولا لي ماغنوم والبوب كيك على حساب، باش ما يضيعوش. دروك راني كملت كاع الطبقات بنفس الطريقه. حطيت الطبقه تاع الجنواز سقيتها بالسيرو، درت لا كريم شويه تاع لي فريز، عاود الطبقه الثانيه هكذا حتى درتهم في 5. دروك غادي ندخلها للكونجيلاتور واحد ربع ساعه غير ما تشد روحها، عاد باش نديرها ليساج. وباش نتاكد بلي ما طيحليش وما تميج، غادي ندير فيها هاد العيدان تاع الشوا. الكريمه اللي وجدتها معكم هذا ما بقى لي منها كي درت بين الطبقات، وانا مازال خصني باش ندير لها ليساج من برا. دونك غادي نزيد غير كاس تاع لاتاي بودر شونتيي وكاس تاع لاتاي لا كريم، ولا نتوما تبغيو تستعملوا الحليب باش نكمل. سينون لا درتوها صغيره هاد الكميه تاع لا كريم تكفيكم، سيتادير شارلوت الا درتوها صغيره قطعتو بالقطعه صغيره لا كريم تكفيكم. انا مدا كبرت شويه ما بقاليش بزاف، اوبليجي ليا نزيد. دروك من بعد ما خرجتها لا طاغت تاعي من الكونجيلاتور خليتها غير ربع ساعه، غادي نليسيها معكم لا كريم. غير نغطيوها، ما يليقش ديروا ان ليساج بارفي خاطر غادي كلشي يتغطى. غادي ندير في لو تور لي بودوار ومن فوق نديكوريها بلي فريز، دونك ماشي اوبليجي يكون ليساج بارفي. نغطيوها ليجيرمون. دروك وصلت للمرحله الاخيره تاع الديكوراسيون، غادي نوتيليزي هاد لي بودوار ونستفهم كاع على لو تور نتاع لاطاق نتاعي بهذا الشكل. من فوق غادي نزيد نديكوريها بحبات نتاع لي فريز، نحطهم هكذا بطريقه عشوائيه. نزيد نحزمها تاني بهاد الحاشيه هكذا،
باش نعطيها شكل جمالي. لي بودوار تاعنا نزيدو ونحكمو مليح. زدت درت فوق لي فريز هنايا شويه ديكو فروي تاع الفريز. نتوما لا عندكم لا جولي ديرو، انا ما كانت متوفره عندي غير دهنت باش عطيني شويه بريونس هكا. اي فوالا هذه هي لا شارلوط نتاعي من بعد ما كملت. هذا هو الشكل النهائي كما راكم تشوفوا معايا. هي سي فري فيها بليزيور زيتاب بصح سهله بالخف توجدوها. سورتو كيما لا كريم ما كانش كريم سهله على هذه. تخلط الشونتي والحليب ولا لا كريم فريش وانتم تحصلتوا على اون كريم. مام الشكل تاعها يجي راقي ومناسبه جدا لسهراتكم. سورتو راه جاي رمضان على الابواب، تجي مناسبه لسهراتكم الرمضانيه. نتمنى تجربوها، انا متاكده غادي تعجبكم. دوك كي نقسمها نوريكم كي جات من الداخل. كانت هذه لا فيديو تاع اليوم، نتمنى تكون نالت اعجابكم. دمتم في رعايه الله وحفظه. باي باي.